السلام عليكم، ازيكم يا ابطال؟ ان شاء الله تكونوا كويسين وعلى طريق النجاح معانا مكملين. نخش في الموضوع على طول. لو كنت فاكر ان القادة في الشركات او القادة في الحياة هم اكتر الناس ذكاء، فاسمح لي اقول لك لا، في مهارة مهمة جدا ما تعلمناهاش في المدارس بتحدد الليدر القوي والذكي من الليدر العادي. موضوع النهاردة هنتكلم عن الذكاء العاطفي Emotional Intelligence. يلا نبتدي ونعرف الذكاء العاطفي. يعني ايه الذكاء العاطفي؟ الذكاء العاطفي هو انك تكون مدرك وواعي لمشاعرك وتقدر تتحكم فيها لما تحس ان انت هتتعصب، وخاصة في نطاق الشغل، وعاوز اقول يمكن اهم كمان في البيت، لان دايما احنا بنبقى متعصبين ومتوترين. فالذكاء العاطفي هي مهارة تنفعنا في الشغل وتنفعنا في حياتنا الخاصة كمان. المهارة هي ان انت تكون عارف ازاي تتحكم في مشاعرك. طبعا كلنا بنتنرفز، كلنا بنمر بضغوط سواء في الشغل او سواء في البيت، ولكن الفكرة والمهارة والليدر القوي بيبقى عارف امتى يتحكم في المشاعر دي. ومش مشاعره هو بس، مشاعر التيم اللي حواليه كمان، سواء اذا كان هو على نفس الليفل ليدر معاك او موظف تحتيك او مديرك كمان. من الحاجات المهمة كمان اللي بتميز الليدر ناجح عن الليدر العادي ان هو تحت اي ضغط بيقدر بذكاء يتعامل مع الضغوط دي، وفي نفس الوقت بيكون مصدر إلهام للفريق والتيم اللي معاه. طب إيه هي قصة الذكاء العاطفي؟ ومين اللي نشر الفكرة بتاعة الذكاء العاطفي دي؟ في عالم اسمه دانيال جولدمان، وهو اللي نشر الفكرة دي، وقال إن الذكاء العاطفي بيتكون من 5 عناصر أو ليه 5 جوانب. العنصر الأول هو الوعي الذاتي Self Awareness. لازم تكون مدرك إيه اللي بيخليك تتنرفز، إمتى بتتنرفز، وإيه حدودك وإيه نقط ضعفك. العنصر الثاني وهو التحكم في النفس Self Regulation. مش كل موقف أو كل ما تتنرفز لازم ينعكس عليك ويبان على وشك وتبتدي تتشنج وأعصابك وتنرفز وتعلي صوتك. لا، لازم يبقى عندك قدرة فعلية على التحكم في النفس وإخفاء المشاعر دي، لو أنت في موقف شغل أو لو في موقف في الحياة طبيعي. العنصر الثالث معانا هو التحفيز الذاتي Motivation. بدل ما تستنى حد دايما هو يكون بيحفزك، لا، حاول انت تكون مصدر الطاقة او مصدر التحفيز لنفسك. دايما اخلق لنفسك تحفيز او حافز. العنصر رقم 4 ألا وهو التعاطف Sympathy. ودايما الشركات خاصة الاوت سورسنج بيعلموا الامباثي. في فرق ما بين sympathy وامباثي، ولكن هي بمعنى التعاطف. دايما في اي مشكلة او في اي نقاش حط نفسك مكان اللي قدامك اللي انت بتتناقش معاه. مش كل حاجة وحشة بتحصل سببها الشخص، لا، ممكن يكون في ظروف معينة. لو حطيت نفسك مكان الشخص ده ممكن تفوجئ فعلا ان قراره او رد فعله كان ليه موتيف معين او كان ليه ظروف معينة، ولما تفهمها فعلا هتقدر رد الفعل ده. العنصر رقم 5 معانا ألا وهو العلاقات الاجتماعية أو المهارات الاجتماعية Social Skills. مهم قوي ان احنا ننمي مهاراتنا الاجتماعية بحيث ان احنا نكون قادرين على التكلم والنقاش بأسلوب راقي متحضر، سواء على مستوى الشغل أو في أي نقاش عام أو خاص. طيب، بعد ما عرفنا ال5 عناصر أو ال5 جوانب اللي تخص الذكاء العاطفي، أنا كفرد كإنسان أقدر إزاي ان أنا أنمي المهارة دي؟ أول حاجة، حاول إن أنت تكتب مشاعرك كل يوم. برضو تاني بنتكلم عن الكتابة، لازم تكتب مشاعرك في حوالي 5 سطور 3 سطور. اكتب أنا النهاردة مر عليا كذا، موقف كذا، ورد فعلك في الموقف وإزاي إن أنت فهمت الموقف. بعد حوالي 5 أيام أو 6 أيام ابتدي بص على كل اللي أنت كتبته، هتلاقي فيه patterns أو حاجات فعلا أنت لو اشتغلت عليها هتكون إنسان أحسن مع نفسك ومع الآخرين. تاني حاجة ممكن تساعدك إن أنت تنمي مهارة الذكاء العاطفي ألا وهي طبق قاعدة ال10 ثواني. قبل ما تتنرفز أو قبل ما يكون ليك رد فعل على موقف أنت حاسس إن أنت هتنفجر فيه أو هتتنرفز فيه، عد من 1 ل10. يعني اصمت كده أو انتظر من 1 ل10، وبعد كده ابتدي تتكلم. هتبص هتلاقي ان انت لما عملت ديستراكشن لدماغك ابتديت ان انت تبص للموضوع من نظرة تانية. طبعا انا عارف ان احنا ساعات بنتحط في مواقف ان احنا بنعلي صوتنا او اللي قدامنا بيعلي صوته، ده بيكون تريجر ان انت كمان تعلي صوتك، ولكن حاول ان انت تكون اذكى من الانسان اللي قدامك وتكون اذكى من الموقف وتقدر فعلا تعكس طبيعتك وتربيتك وثقافتك.
تالت حاجة معانا النهاردة عشان تنمي موهبة أو مهارة الذكاء العاطفي، ألا وهو إن أنت تقدر تقرأ لغة الجسد. لغة الجسد دي علم كبير جدا، ممكن تدور على اليوتيوب دلوقتي أو ممكن تعمل سيرش عليه. هتلاقي في ناس كتير قوي بتتكلم عن لغة الجسد، ولو أنت قدرت تفهم لغة الجسد هتقدر فعلا تفهم الناس اللي قدامك من غير ما يتكلموا، وهتقدر ان انت حتى قبل ما يتكلموا تكون انت جاهز بكلامك وحتى مسهل عليهم ومأثر عليهم مسافات النقاش. اخر حاجة هنصحك بيها، بما ان عالم الذكاء العاطفي ده عالم كبير جدا ولازم نتدرب عليه ونمارسه يوم ورا يوم، ساعة ورا ساعة في شغلنا في حياتنا، النصيحة اللي انا هنصحها لك دلوقتي ان انت تبتدي تتابع ناس على اليوتيوب او ناس على اللينكد ان بيتكلموا عن مهارة الذكاء العاطفي، الايموشنال انتليجنس، بحيث ان انت تقدر تنمي المهارة دي. تاني هفكرك وهنفكر نفسينا ان الليدرز الناجحين بيختلفوا عن اي ليدرز ان هم عندهم ذكاء عاطفي اعلى، وعندهم وعي وادراك مش بس لمشاعرهم ولكن لمشاعر الناس المحيطين بيهم، وبيقدروا يتحكموا فيها وبيقدروا يتعاملوا معاها بكل ذكاء وبساطة. لو بدأت فعلا تشتغل وتنمي مهارة الذكاء العاطفي هتلاقي نفسك بقيت انسان اهدى، ناجح، عندك تأثير كبير على الناس اللي حواليك. الذكاء العاطفي هو مش رفاهية، هو سلاح بتقدر تستخدمه في مواقف كتير جدا، سلاح تقدر تستخدمه في زحمة الحياة مع ناس كتير وتبص تلاقي الناس فعلا بتحب انها تتكلم معاك وتحب انها تشتغل معاك. هختم الفيديو بدراسة اتعملت في جامعة هارفارد، لقيت ان الذكاء العاطفي بيساهم بنسبة 80% في النجاح المهني، والاي كيو الذكاء العقلي بيساهم بنسبة 20%. ده كان فيديو سريع ان شاء الله يكون ملهم، وان شاء الله يا شباب يا ابطال نكون مكملين مع بعض على طريق النجاح. اشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله، ومع السلامة.